الحجاج وكل القرى عامة ولكل من ساهم وبادر من أجل إصلاح الطريق المؤدي له. يا ناس كم من بطل فزعت مثل الأسود وقت النائبة والمراض كلمة عسنا سوا واحدة من قبل المواطن لكم الحياة تبقى شهود واليوم الطريق أقرأ تبقى لزمن شهدون يا جعاد عظيم الرجاء قررنا بعوض وجود وفيق نسلنا نشكو والله ينقلها يا باشر لحنها خيب وجنها بموسيقى جميلة وعود صوتك صوت فن اليمن والحوان الحين قال لمقدلي هاجزي أهديت القوافي ورود الآخي يجرب قريتي أجمال من رب الرهد في طبي ويلي دوار نابح الهوى والبرود قرياه في الندى والجمال فيها ناس كم من بطل للفزعات مثل الأسود النايبة والمراض كلمات ما سوى واحدة ونعم ألف ونعم بكم حطامت جميع القيود قلبي منكم مطمئن عيني عنكم باردة ما دومتم على عهدكم وفيتم لكل الوعود هذا العهد يبقى من قبل المواقف لكم للأيام تبقى جود واليوم الطريق قها تبقى للزمن جاهدة حتى المغترب مننا سباكين مثل الفهود انتو رزحنا والسند وانتو حقنا الفائدة إلى حجاج منا سلام يقرح مثل صوت الرعود عدد كل سيلة تسيل من غير السماء الواردة حتى المغترب مننا سباكين مثل الفهود أنتو الحنا والسنا وأنتو حقنا الفائدة إلى حجاج منا سلام يقرح مثل صوت الرعود عداد كل سيلة تسيل من غيث السماء الواردة ونعم أصبح اسمكم مرتقوي مثل عز الحيود حجاج اعتلق في القمام صارت منطقة خالدة الطيب والكرم والوفاء راسخ من زمان الجدود تسيل قبل عندكم كل أركانها عامدة كم ساوضوا ويهدوا طروب كم رملوا حواج السدود بالله لا إله سباقين في كل شهوي بالكلمة وبذل النذور من يجحد سحاب الظهور فانك يسجوها بعد ما شاء الله على بذلهم لجل خير معهم جود احفاظهم إله السماء من عين لهم حاسدة احنا دوم وانتو سوا ما مش بيننا بالحدود يربطنا الصحب والأخاء كل أهل القرى بالأبراد أو بالحجود من لبى ليق الطريق غير راجل من متوافدة تمون الجميل وفزعون القمة أنا وين الصعود الله بايد من نعيم دم الناس متساعدة واخذوني أبري للنبي أطياب نفسي هذا الخيود إشعاد كل مريض قريب ذكر يا الله ينقلها مباشر